بعد ما خلص كأس العالم اللي صار بقطر 2022، كل الشعوب العربية وخاصة العراقية تنتظر بلهفة أنه تكون موجودة بالكأس العالم القادم، طبعا بعيد عن المحاصصة السياسية والمحسوبية. وإحنا بهذا الفيديو راح نوضح هذا الشيء شلون راح يصير من خلال تنمية المهارات للأفراد والمجموعات والفرق، وخصوصا أنه منتخبنا الوطني عنده فرصة كلش كبيرة حتى يحقق هذا الشيء. يلا خلينا نبلش. مرحبا أصدقائي، إذا عجبكم المحتوى لا تنسون تشتركون بقناتي وتتابعون الفيديوهات الجديدة اللي راح أنزلها. أول شيء لازم نعرف أنه كأس العالم القادم ممكن يكون ب3 دول، بأمريكا، كندا أو المكسيك. ومو بس هذا، أكو تغييرات إيجابية راح تصير على مستوى الفرق المشاركة. فنسخة كأس العالم الحالية 32 فريق مشاركين، بكأس العالم القادم راح يكونون 48 فريق وموزعين على 16 مجموعة، وكل مجموعة بها 3 فرق. يتأهل للأدوار الإقصائية فريقين فقط من كل مجموعة، وبالتالي راح يكون عندنا 80 مباراة بمكان 60 مباراة، وراح يلعب كل فريق نفس عدد المباريات بغض النظر عن هذا الشيء وعن نظام اللعب ونظام المباريات. فاللي يهمنا ويهم المنتخب العراقي هو أن الفرق اللي راح تمثل قارة آسيا راح تكون 8 أو 9 فرق في حالة الفوز بمباراة فاصلة مع قارة ثانية، وهذا هو ضعف عدد الفرق اللي مشاركة بكأس العالم 2022. هذا راح ينطي فرصة للمنتخب العراقي أنه يكون موجود ومشارك. طبعا عيب علينا إذا ما تأهلنا، إذا أكو 8 أو 9 مقاعد وما نتأهل، شو وقت راح نتأهل لعد؟ في امتحان الحقيقة ضرغام قدام علي رضا، يلا يلا علي ضرغام وجول. وهسه نسأل، شنو اللي يجعل فرص المنتخب العراقي تزيد ويشارك بالمونديال؟ أو كيف راح تساهم أساليب التنمية الذاتية بإعطاء فرص للمنتخب العراقي والتأهل لكأس العالم الجاي؟ هنا أصدقائي راح نحكي عن كتاب العادات الذرية. طبعا هو كتاب مشهور للكاتب جيمس كلير. فكرته الأساسية بتراكم العادات الزينة والقليلة أو صغيرة اللي تعطي فرق كلش كبير ونتائج بعد فترة من الزمن، وبعكسها العادات السيئة وإن كانت قليلة بمرور الزمن راح تدمرنا. فمثلا إذا ركضت كيلو واحد باليوم خلال سنة أنت راح تكون راكض 365 كيلو، وإذا قريت 20 صفحة باليوم أو عوف ال20، خلينا نقول 10 صفحات باليوم، راح تكون مخلص 10 كتب خلال سنة كاملة. وإذا طورت من نفسك 1% باليوم، بنهاية السنة أنت تربل، يعني مطور نفسك 3 أضعاف. طبعا إحنا إذا نريد نقيس التطور على المستوى الفردي وعلى المستوى الجماعي همينة، وهو هذا اللي راح نشوفه بالكتاب من خلال مدرب درب فريق ووصلوا للنتائج اللي يردوها بعد فترة من الزمن. طبعا اللي يعجبه يقرأ الكتاب. هذا الجزء اللي راح أذكره موجود بجزء اسمه القوة المدهشة للعادات الذرية. وهسه خلينا نعرف شنو اللي صار ويا هذا الفريق الإنجليزي للدراجات، جماعة البايسكلات. طبعا هذا الفريق كان أداءه كلش بسيط ومتواضع، لا والله كان أداءه سيء، ولا بطولة فاز بيها. طبعا اكو بطولة يسموها بطولة طواف فرنسا أو سباق طواف فرنسا، حتى هاي ما وصلها، اللي هي البطولة الدولية. بس مصير هذا الفريق اتغير. شو وقت اتغير؟ لما اجا مدرب جديد اسمه ديف. هذا ديف عنده استراتيجية جديدة مشى عليها وطبقها ويا الفريق وحقق نتائج كلش رائعة بالأخير. سوى فالتغييرات كلش قليلة سوت معجزات وغيرته من حال إلى أفضل حال للفريق. طبعا قصدي المدرب ديف كان ماشي على استراتيجية وسماها تراكم المكاسب الهامشية. تراكم المكاسب الهامشية، واللي فسرها ديف وقال لو قدرت تجزء كل شيء يتعلق بسباق الدراجات أو سباق البايسكلات إلى أجزاء كلش صغيرة، وبعدها
لزمت جزء جزء وحسنته 1% فقط. بعدها تيجي تجمع هال1% مال كل الأجزاء بالكامل خلال فترة زمنية، راح تشوف الأداء تحسن وصار أفضل. زين، راح تسألني إيش سوى ديف حتى يحسن الأداء؟ أول شيء اللي سواه غير الكشنات مال البايسكلات وسواها شوية من النوع المريح والطري. ثاني شغلة سواها مسح التايرات بالكحول حتى تكون أكثر ثبات على الشارع. الشغلة الثالثة لبسهم ستر شوية ضب حصر وخفيفة، والله شنو؟ حتى تقلل الاحتكاك بالهواء، فكرة. الشغلة الرابعة حتى كريم المساج مالتهم غيره، جرب أكثر من نوع لحد ما شاف كل الرياضيين ارتاحوا على نوع واحد أو نوعين واستخدمها. ومو بس هيجي، حتى جاب لهم طبيب علمهم شلون يغسلون ايديهم، والله حتى ما يصير بيهم فلاونزا. والشغله الحلوه والرائعه اللي عجبتني انه غير المخاديد مالتهم وغير وقت النوم مالتهم، قلله. بمكان ما ينامون الساعه 10 بالليل قاموا ينامون 10 الا ربع او 9 ونص. وغيرها من الاجراءات اللي يسويها، اللي هي احنا نشوفها كلش قليله وتفاصيلها هم كلش قليله، بس بنظريته راح تسوي في التغيير كلش كبير. زين، شنو النتيجة اللي صارت بعد هاي كل التغييرات اللي سواها المدرب ديف للفريق؟ كانت النتائج كلش حلوة خلال 5 سنوات بس. يكفي انه اقول لك فازوا بسباق طواف فرنسا لعدة سنوات. بالمختصر المفيد من 2007 حتى 2017 فازوا 178 بطولة عالمية، يعني خلال 10 سنوات. كل هذا الإنجاز والتقدم شلون صار؟ نتيجة التكرار ونتيجة تحسين الأشياء البسيطة أو القليلة بنسبة 1% بفترة زمنية، وطلعت هاي النتائج. أنا متأكد هسه عرفتوا وين نريد نوصل بهذا الفيديو. مو؟ هذا الفيديو بمثابة رسالة للجميع، أفراد، مؤسسات، منتخبات، وخصوصا منتخبنا العراقي لكرة القدم. محاولات للاعبي المنتخب العراقي، الكرة إلى علي عدنان، علي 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 حاول، علي حاول، علي حاول، علي حاول، علي حاول، علي حاول، علي حاول. احنا ما ندعي علمنا بالقواعد والشغلات المخفية بكرة القدم حتى يتحسن الفريق ويوصل لكأس العالم، بس نحاول نحط فد منهج للأشخاص القائمين على كرة القدم العراقية. احنا نحط قدامهم في الطريق مجرب، ناس مجربته وماشية بيه، خلي ياخذون من عنده الزبدة والدروس المستفادة ويطبقوها وخلاص. راح تكون مهمتنا اكتشاف الشغلات الصغيرة أو البسيطة ما بيننا وبينهم، وراح نشتغل عليها. ومن راح نشتغل عليها خلال فترة زمنية راح نشوف النتائج. ولكون المنتخب العراقي يعني عنده همة، بس يحتاج دفعة شوية حتى يحقق هذا الشيء. عدنان لعب طنطا، لعب اودينيزه، امل المنتخب العراقي يعلقها مني ولا مني. علي عدنان راح يتقدم، علي الله. فأشوف إذا مشينا على هذا السيناريو خلال سنة 2026 راح نكون مشاركين بهذا الكأس. وهسه انتظر ردودكم وتفاعلكم. راح يوصل منتخبنا الوطني العراقي لكأس العالم إذا اتبع منهج العادات الذرية؟ وانت وانتي واني همينا، إذا اتبعنا هذا المنهج راح يضيف فد لمسة وتحسن لحياتنا لو لا؟ راح انتظر كل إجاباتكم ومناقشاتكم بالتعليقات. بالختام أرجو أنه موضوع الحلقة عجبكم، وأتمنى تدعمونا بالمتابعة المستمرة، وأشوفكم بخير في الفيديو القادم. سلام. إلى ركنية عراقية. شوف المخرج يحس، عنده إحساس. يلا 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 يا أمجد، يا أمجد يا عطوان. الثاني